الراجل اللي في الصورة ده هو الخياط فرانسو ريكليت، مخترع فرنسي حاول في بداية القرن العشرين إنه يوصل لطريقة تنقذ الطيارين في الجو قبل ما تتحطم طائرتهم، وفي النهاية توصل لاختراع بدلة مطاطية لها نفس فكرة المنطاد بيتم فتحها تلقائيا قبل لحظة السقوط، وكالعادة قرر إنه يختبرها على دمى لها نفس وزن وأبعاد الجسم البشري قبل تقديمها للجمهور. وبرغم من إن تجاربه كانت بتفلح أحيانا وبتفشل أحيانا، إلا إنه قرر سنة 1912 إنه يشارك في المسابقة الدولية اللي أقامتها فرنسا لاختبار المظلات الهوائية. فرانسو كان معتقد إن السبب اللي بيجعل المظلة أوقات كتير مش بتفتح هو إن عملية السقوط بتحصل من مسافة منخفضة، فقدم طلب باختبار مظلته بالسقوط من فوق برج إيفل على ارتفاع 187 متر، وبالفعل وافقوا أخيرا على طلبه. الجمهور كان معتقد إنه هيحضر معاه دمية للتجربة عليها، إلا إنهم فوجئوا بوجود فرانسو لابس المظلة ومصمم على إجراء التجربة بنفسه. ومع وصول أعداد كبيرة من الصحفيين وقف فوق أعلى البرج وشاف آلاف من البشر متجمعين تحت، وأخيرا قرر إنه يقفز. وطبعا انتم منتظرين إن نتكلم عن نجاح قفزته اللي كشفت لنا سر اختراع المظلة، لكن للأسف هو فشل ونزل على الأرض متدمر وتم نقله للمستشفى فورا، إلا إنه انتهت حياته بعد تحطم جمجمته وعموده الفقري مباشرة. وبدأ العلماء يدرسوا عمق الحفرة اللي أحدثها جسمه في الأرض، وأخيرا تم تلقيب الخياط الفرنسي فرانسو ريكليت بالعبقري المجنون، خاصة بعد ما أنكر رئيس الشرطة إنه سمح للخياط بإجراء التجربة على نفسه. هسيب لكم رابط الفيديو في الوصف أو في تعليق مثبت، لأنه ما ينفعش أعرضها عشان حقوق اليوتيوب. الفيديو ده منتشر من أكتر من 10 سنين، يعني الفيديو قديم على اليوتيوب. لو عجبتكم القصة أتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. مستني دعمكم. سلام.